السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. اليوم جبت لكم جولة مميزة داخل البيم، العروض ديال 29 اوت اليوم الجمعه، باش نكتشفوا مع بعض احدث المنتجات والعروض اللي كاينه دابا. غادي نشوفوا الجودة والاسعار ورأيي الشخصي في بعض الحوايج اللي جربتهم. خليكم معايا حتى الاخير باش ما يفوتكم حتى تفصيل. يلا نبداو. غادي نبداو بهاد الغسالة الصحون او ماكس، كافيه للعائله، فيها برنامج متعدد وغادي تعاونك توفري الوقت والمجهود. بالنسبة لهاد الغسالة ديال الصحون اللي déjà خديتها انا من عند بيم، هي زوينة واقتصادية والثمن جد جد مناسب. ما كايناش خارج في الاسواق، ما كايناش ب 2000 درهم، 40,000 ريال. ولكن المشكل ديالها انها ملي كتخسر ما كتلقايش les pièces ديالها خارج، حيت la marque ما معروفاش بزاف. على هذا هو المشكل اللي déjà لقيت معاها. une fois خسرات، ضربت عندي شي 9 شهور، une fois خسرات مبقيتش لقيت les pièces ديالها. عندنا هاد les capsules ديال الغسالات الاواني دايرين 30 درهم، فيها 20 capsules. وكاين عندنا هاد les capsules ديال الغسالة حتى هما ب50 درهم، فيهم 50 pièces. عندنا هاد الآلة ديال البوب كورن، الثمن ديالها 150 درهم، 3000 ريال. عندنا هاد الغلاي ديال inox كيهز ايترو، الثمن ديالو 90 درهم. عندنا هاد les thermos، الثمن ديالهم 30 درهم. عندنا هاد المجموعة ديال العلب، كيجيو الثمن ديالهم 80 درهم. هادو ديما كيجيبوهم بيم. كاينين عندنا هاد المجموعة فيها خمسة ديال les boîtes، الثمن ديالهم 25 درهم، 500 ريال. عندنا هاد العلبة ديال اتاي، الثمن ديالها 25 درهم حتى هي 500 ريال، كتهز نص كيلو، 500 غرام. عندنا هاد القنينة ديال الرياضة، الثمن ديالها 9 دراهم. عندنا هاد العلبة بالزاج، الثمن ديالها 10 دراهم. عندنا هاد العلبة هادي اللي كتجيب les motifs من الفوق، الثمن ديالها 6 دراهم. عندنا هاد المصفات، الثمن ديالها 7 دراهم، العبار ديالها 19 في 15 في 7.3 سنتيمتر. عندنا هاد les bols اللي يمكن لنا نديرو فيهم les salades، الاولى كتهز 1550 مليلتر، الثمن ديالها 10 دراهم. عندنا الثانية الثمن ديالها الكبيره، الثمن ديالها 15 درهم، 300 ريال، كتهز 2550. عندنا هاد الصغيرة فيها 300، كتهز 300 مليلتر، الثمن ديالها 4 دراهم. وعندنا هادي كتهز 700 مليلتر، الثمن ديالها 7 دراهم. عندنا هاد الوسادات ديال اللي كيجيو في السيارة باش ملي كتكون كتسوق كتكون مرتاح، الثمن ديالها 50 درهم. عندنا هاد الحامل اللي كنديروه وسط الطوموبيل، زوين عملي، الثمن ديالو 70 درهم، 1400. عندنا هاد المفك الكهربائي، الثمن ديالو 120 درهم. وعندنا هاد les sacs ديال sport يمكن نديروه ديال الحمام، الثمن ديالو 120 درهم. عندنا هاد الخيمة ديال الاطفال زوينة هادي، الثمن ديالها 100 درهم. عندنا هاد المجموعة ديال الاقلام الملونه، الثمن ديالهم 80 درهم. عندنا هاد المكتبة الصغيرة ديال الاطفال هادي pratique، الثمن ديالها 25 درهم. voilà، ها هو العبار ديالها شحال. عندنا هنايا المواعن، غادي نبداو بهاد الصحن ديال الفرن اللي design ديالو زوين. كاين هذا ديال 37 سنتيمتر، الثمن ديالو 120 درهم. هذا اللي ب 25.70 سنتيمتر، الثمن ديالو 55 درهم. هذا 32 سنتيمتر، الثمن ديالو 80 درهم. وهذا العبار ديالو 19 سنتيمتر، الثمن ديالو 30 درهم. ان شاء الله غادي ندير معكم جولة داخل بيم وغادي نوريه لكم عن قرب. كاين عندنا هاد الطباصل، العبار الاول 35 سنتيمتر، الثمن ديالو 90 درهم. وكاين المتوسط الثمن ديالو 60 درهم، وكاين الصغير الثمن ديالو 30 درهم. كاين هاد الكؤوس ديال الماء كيجيو 6، الثمن ديالهم 25 درهم، 500 ريال. عندنا هاد المجموعة اللي كيجيو فيها 3 ديال الكيسان اللي فيهم باش فين كنشدو، الثمن ديالهم 17 درهم. كاينين عندنا هاد المجموعة ديال 4 ديال الاوعية اللي يمكن لينا نديرو فيهم زبده، confiture، ولا يمكن لينا نديرو فيهم مملحات، الثمن ديالهم 65 درهم. عندنا هاد الطاجين الثمن ديالو 15 درهم. عندنا هاد الصحن ديال التقديم الثمن ديالو 40 درهم ديال الزاج، كيجي في هاد dimension هذا. عندنا هاد القاروره هادي الثمن ديالها 20 درهم. عندنا هاد ال vase الثمن ديالو 13 درهم، كيجي في la couleur زرقاء. عندنا هاد القنينه ديال الزيت الثمن ديالها 16 درهم، كانت ب 20 درهم. عندنا هاد الصحن ديال التقديم ديال نديرو فيه كيك ولا يمكن لينا نديرو فيه ال dessert، الثمن ديالو 70 درهم. وكنختمو بهاد الآلة ديال الطهي بوجهين، الثمن ديالها 300 درهم، كانت دايرة 320 درهم، يعني كنوفرو 20 درهم.